أني أدافع على كل جزائري أينما كان. شد دافع، شد دافع حمبوك، شد دافع، بيتهبلنا ولا مالك عمي تبون؟ شد دافع خويا. احنا هنا les Algériens عايشين في الغربه، احنا هنا ما كاش اللي يحقرنا وماشي محقورين، والدولة ما تحقرناش. هنا احنا هنا جزائري هنايا لا حقروه هو وصل روحه. اي انسان هنا في اوروبا لا تعرض للحقره ولا العنصريه، هو اللي يوصل روحه. ما كاش اللي يجي هنا يحوس عليك. انا هنا دروك نخرج برا، نروح ندور ونروح وين نبغي، ما كاش اللي غادي يجي يحبسني ولا يقرقل لي راسي ولا يهبلني، ما كانش. هضر على الحقره اللي راهي في البلاد، غير حداك، غير تماك، راك في Alger Centre. هيا غير في Alger Centre الها مع الحقره هي اللي راهي في Alger Centre، ومن بعد الها مع 58 ولاية الاخرى. سمعتني بن نمري؟ بركة ما تكذب على الشعب، بركة ما تكذب على الشعب. مالك 4 سنين تاع هضره، 4 سنين وانت غير تهدر، غير تهدر، ما خليت حرب، ما خليت هدرت على كل شيء، كل شيء هدرت عليه بولا.